الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. حياكم الله وبياكم يا أحبة الطلبة من الصف السابع، ودرسنا اليوم بعون الله سبحانه وتعالى في وحدة الفكر الإسلامي. درسنا بعون الله عز وجل اليوم هو التضحية والفداء. التضحية والفداء تكون في المجتمع القوي، في المجتمع الذي يطلب العزة، في المجتمع الذي يطلب الكرامة. فالتضحية والفداء هي بذل النفس والمال والوقت والجهد في سبيل الله عز وجل، بذل المال والنفس والوقت والجهد في سبيل الله عز وجل نصرة لدينه وإعزازا لدعوته. والذي لا يضحي في سبيل الله فكأنه لا يعيش لله عز وجل، وكأنه لا يعرف هدفه في الحياة. فالله عز وجل دعانا إلى التضحية في سبيله وإلى بذل الغالي والنفيس من أجل دينه سبحانه وتعالى، كيف لا ونحن الذين خلقنا لعبادة الله عز وجل. وعد الله سبحانه وتعالى الذين يضحون في سبيله بالنصر والتمكين في الدنيا والفوز برضوان الله عز وجل في الآخرة. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. إذن طريق النصر في الدنيا وطريق الفوز بالآخرة يكون في التضحية في سبيل الله سبحانه وتعالى. وأيضا التضحية طريق الأمم للوصول إلى العزة والكرامة والحرية. فالأمة التي لا يضحي أبناؤها تعيش في ذل وضعف وغير مكرمين وغير معزوزين. أيضا يجب على المؤمنين والمؤمنات التضحية من أجل الحق وتحمل الأذى في سبيل الله سبحانه وتعالى. ولننظر يا أحبة الطلبة إلى حياة الصحابة في هذا المجال. فالصحابة رضي الله عنهم خير القرون وخير الناس الذين عاشوا مع النبي صلى الله عليه وسلم، ضحوا في سبيل الله وضحوا من أجل هذا الدين ليصل إلي وإليك عزيزي الطالب هذا الدين، وبهذا استحقوا الرضوان من الله سبحانه وتعالى. وللتضحية أنواع. أولا التضحية بالنفس، وهي أعلى أنواع التضحية. قال الله عز وجل: إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. فالله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم، وفي المقابل لهم جنة عرضها السماوات والأرض. الصحابي الجليل البراء بن مالك مثال لا يحصر طبعا الأمر في البراء، بل في غيره من الصحابة كثيرون من الصحابة هم من فعلوا مثله، لكن معنا اليوم المثال هو البراء بن مالك رضي الله عنه في معركة اليمامة التي حصلت بين المسلمين بقيادة أبي بكر الصديق رضي الله عنه عندما حارب المرتدين، وبين المرتدين من طرف آخر بقيادة مسيلمة الكذاب الذي ادعى النبوة. فجنود مسيلمة تحصنوا في حصن في حديقة عالية الأسوار، لم يستطع المسلمون أن يدخلوا إلى هذا الحصن، ولكن ماذا فعلوا؟ هل استسلموا؟ لا، فهناك الذين يضحون في سبيل الله، فطلب منهم البراء بن مالك من الصحابة أن يحملوه ويلقوه داخل الحديقة بين الكفار، ففعلوا ذلك، فلم يجبن ولم يخف ولم يرتعب، وإنما هاجم المرتدين وقاتلهم حتى
حتى وصل إلى باب الحديقة ثم فتحه للمسلمين، فدخل المسلمون إلى من هذا الباب، وفتح الله سبحانه وتعالى على أيديهم في هذه المعركة، فانتصروا وقتلوا مسيلمة الكذاب ومعه عدد من المرتدين. الصورة الثانية، النوع الثاني من أنواع التضحية، التضحية بالمال. وقد كان الصحابة يضحون بالمال امتثالا لأمر الله عز وجل ولقوله سبحانه وتعالى: لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. فعندما سمع الصحابي الجليل أبا طلحة رضي الله عنه هذه الآية، جاء للنبي صلى الله عليه وسلم، وكان له بستان اسمه بيرحاء، وهو أحب البساتين إليه لما فيه من نخل وأنواع التمور الغالية. فجاء للنبي صلى الله عليه وسلم وأخبره أنه يحب هذا البستان، يحبه حبا كثيرا، ولكن كيف لا وهو رأس ماله، ولكنه سمع قول الله عز وجل: لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، فأنفقه في سبيل الله. قال: يا رسول الله، أحب إلى أموالي إلي بيرحاء، وإنها صدقة لله، أرجو برها وذخرها عند الله، فضعها يا رسول الله حيث أراك الله. ثالثا، التضحية بالجهد والوقت. أبو ذر الغفاري رضي الله عنه انطلق مع النبي صلى الله عليه وسلم في غزوة تبوك، الغزوة التي كانت في الصيف في شدة الحر، والمسلمون في ضعف شديد، ولا يملكون ما يركبونه للسير إلى الروم من المدينة إلى تبوك حوالي 700 كيلومتر. ولكن أبو ذر الغفاري ذهب مع النبي صلى الله عليه وسلم مع الذين ذهبوا، ولكن في الطريق ضعفت ناقته عن مواصلة السير. ماذا فعل؟ رجع إلى المدينة، قال: أنا لا أملك ناقة، لا أستطيع الذهاب مشيا. من يذهب مشيا أصلا؟ لا، ذهب مشيا على أقدامه حتى لحق برسول الله صلى الله عليه وسلم، يقطع الصحراء الحارقة والجو الحارق. كانت في الصيف، وأي صيف في الحجاز، أي صيف في تبوك، أي صيف في تلك الأراضي القاحلة، لكنه ضحى بوقته وجهده بجسده حتى لحق برسول الله صلى الله عليه وسلم، ولم يتخلف مع الذين تخلفوا بالرغم من عدم مقدرته على ذلك. والله لا يكلفه أن يذهب بغير ناقة لأنه لا يجد ما يحمل عليه، لكنه أبى إلا أن يضحي في سبيل الله. فهذا درس التضحية في سبيل الله. نسأل الله عز وجل أن يجعلنا من الذين يضحون بما يملكون في سبيل الله سبحانه وتعالى. وبارك الله فيكم يا أحبتي يا طلبة الصف السابع.